واش الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو يكون ان شاء الله spécial. جبت لكم واحد اللعبة اللي غاد ناضيه وغنديرو فيها واحد السلسله، وغادي ان شاء الله تكون اول حلقة في السلسله. متنساوش الدراري ديروا لنا واحد like و abonner، راه مبقاو نوصلو 100 abonnés. وهذه اللعبة ديالنا الدراري ديال الحرب. هاد الحلقة هذه غنحاولو اننا نبيعو شي دولة. غادي نقرروا انه نبيعو دولة المغول، اصلا هي تكون اقوى في المنطقة. نحاولو نجمعو شوية ديال اللعيبات هنايا، اسلحة وجنود ورجع ليكم، وناخدو حصان. 2000 years later. المهم دابا لقينا هذا في القلعة، غادي نسولوه على فين كاين السلطان ديالهم باش نمشيو نبيعوه ونوليو حتى حنا جنود ديال من جنود المغول. وقالنا كاين في ديك القلعة، غنطبعو ليها دابا نيت. فين هي هاديك اللي تما. المهم نحاولو نمشيو عندها وحنا غاديين، كل مرة نبقى ندوزو على شي قلعة وناخدو منها شوية الجنود. بحال دابا هادي هنايا نديرو التجنيد، نحاولو ندويو معاهم باش نتشهرو. نسولو هذا اصلا هو يقولنا تا هو نفس القلعة. نسيت ما خليت الجنود من هذيك القلعة. نحاول اي واحد لقيتو ندوي معاه باش تشهر، نسيت هذيك الشهرة. هو تا هو قالنا نفس البلاصة، يعني راه باقي تمايا. نحاولو نمشيو عندو، شوفو ناخدو شي جنود من هاد القلعة هادي بعدا. المهم اللي خصنا نديرو واحد البلان هو انه غادي نحاولو نكونو جندي عادي، وغنجمع الجنود ديالي تا انا. من بعد خصني نطلب البيعة باش نولي انا امير الحرب. ها هو لقيناه، عندي قلت ليه بغيت نقسم بالولاء للدولة، قال لي صافي. صافي دابا حنا هكا ولينا من جنود المغرب، يعني اي حاجة كانت حنا بحال محسوبين على دولة المغول. المهم نطور هادشي، نشري واحد الشعار بحال قلتي القبيلة ديالي انا لاني محسوبة على المغول. من بعد غادي خصني نجمع النقط والبيعة من الناس، كل واحد غادي يبيعني باش غنولي انا امير الحرب. غنولي امير الحرب نولي تا ملك. المهم انا نشري دابا هاد نمشي نشري اي قلعة فين خصني ناخد منها الجنود. هادي ما فيهاش خاوية. طايفين بيناتهم. المهم الدراري هذا قرار من السلطان صيفطني باش انني نمشي نفتح واحد القرية، خصني نمشي نستعمرها، خصني نجمع شوية الجنود. هي حدايا ما فيها شحال فيها من جندي، انا عندي 88، نربحهم ان شاء الله. عندي 88 هي. سهلة غنديوها ايزي. دابا دير القتال سكيبي، ربحنا الدراري. وهادو دابا هما الغنائم ديال الحرب. دابا غادي يبقى يتيق فينا وغادي يصيفطنا نفتحو حوايج كبر ونتشهرو. اما انا قلنا نفتحو شي قلعة، ولينا نسالو الفيديو حتى هنا باش تروح like و abonner وتدعمو الفيديو. وان شاء الله نسينو part 2. نستودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبركاته.